الحلوها، الحمد لله كي لقيتك. شفما؟ ان شاء الله خير. عندي حكاية نحبك تحكيها لسامي، انا كان نقولها تو يدوخ عليا ومش تعرفوا sensible. شنو هي الحكايه؟ احكيها لي. المرة اللي فاتت مشيت l'agence de voyage I Dream Travel في المروج 1، هزيت بطاقة التعريف نتاع سامي ودينار ودخلت في القرعه. يا اخي اليوم كلموني وقالوا لي اللي انا ربحت week-end زوز من الناس، وانا كان باش نعاود نقول له باش يدوخ. شنو بكري شديت لي باش يدوخ لي على دينار باش يدوخلك؟ انا الوتله والويكندات عبيت منها مش كاير. باهي باهي، تنمشي. ميلا برا لو عايش خويا. باهي، هو وينو تو؟ هاي لحظة مدام، مازال زوز بلايص نعبيهم نقصدوا ربي. voilà حلو، تحب نوصلك؟ لا توصلني لا شيء، نحبك تحل ودنك بالقدا وتسمعني مليح. نحب صاحبي يقرح وبقلبه ما يزعزعوا حتى شيء. مش فما، ان شاء الله خير، احكي. شوف، ركب دينار ربحت week-end زوز من الناس. سمعتني ايش قلت لك؟ ركب دينار ربحت week-end زوز من الناس. ايه عادي، تو نهزك معايا. جات جلطة، جات جلطة، جات جلطة، هي. انت زاد تنجم بدينار تربح week-end زوز من الناس في hôtel Radisson Blu حمامات. عليك تجيب حذانا l'agence I Dream Travel في المروج 1 وتجيب معك بطاقة تعريف وتقيد، وان شاء الله تكون من العشر الرابحين. القرعة باش تصير نهار 13 ديسمبر تحت اشراف عدل المنفذ. حظ موفق للناس الكل.